السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناة هواد غزال. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. الوصفه ديال اليوم ان شاء الله كيكه بعصير ديال الحامض، كتجي هائله بنينه ومذاق ولا اروع. خليكم معايا تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمكونات غنحتاجوا 250 غرام ديال الدقيق، فانيلا، كاس ديال سنيده، كاس ديال الزيت، كاس ديال الماء، 4 ديال الكاس ديال الحامض، عصير الحامض، 3 ديال الخمارات، و3 ديال البيضات. ونبداو بسم الله على بركه الله. بسم الله. غندير 3 ديال البيضات، قبيصه ديال الملح، فانيلا، وكاس ديال سنيده، ونخلطهم مزيان حتى يتجانس لينا الخليط. صافي من كيتضاعف لينا الحجم ديال البيض كنزيدو الزيت، ونخلطو. نزيدو كاس ديال الماء، وعصير ديال الحامض، ونخلطهم مزيان. ملي كنخلطوا المكونات مزيان غنبدا نزيد الدقيق ونخلط. راه كتجي غزاله هاد الكيكه. انا الطحين راني مغربلاه قبل، ونخلط. نزيد الدقيق ونخلط. كتجي مفشفشه ومنفوخه، والمكونات ديالها راه بساط. نخلطو مزيان باش ما كيتحبش لينا داك الطحين. صافي غنزيد الطحين كامل اللي بقى، ونزيد عليه خمارات، ونخلطو مزيان. غنزيد معلقه كبيره ديال الخل، ونخلط. وغندوب شويه الشكلاط باش نزوق من الوسط. بعد ما دوبت شويه ديال الشكلاط ودهنت الطاوه بالزبده والطحين، غنحط الخليط في المول. غير النص.
ندير الشكلاط. غنبدا ندير الشكلاط راه درت فيه شويه د الخليط باش ملي كتقسم الكيكه كيجي فيها داك المنظر زوين من الوسط. صافي وغنزيد داك الخليط اللي بقى. انا غندخل الكيكه دابا طيب. غنديرها على درجه الحراره 170 وغطيب من التحت حتى طيب ليا من التحت، عاد نحمرها من الفوق وتشوفوا معايا الشكل النهائي ديالها. كيف ما كتشوفوا معايا حبابي هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا، كتجي رائعه. هانتوما راه منفوخه ومفشفشه. كنتمنى انكم تجربوها، راه المكونات بساط بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى. بالصحه والراحه.